أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا لو تعلمونه. كلا لو تعلمونه. كلا لو تعلمونه علم اليقين. علم اليقين. علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. لترون الجحيم. لترون الجحيم. ثم لترونها. ثم لترونها. ثم لترونها عين اليقين. عين اليقين. عين اليقين. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن. ثم لتسألن. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. يومئذ عن النعيم. يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم.
الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ